بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فصل في اسم الآلة وهو أي اسم الآلة اسم مشتق خرج به نحو القدوم. عندنا قدوم عندنا إبراهيم افتتن بقدوم كتبه قدوم تلقوا ማለት قدوم መጥረጃ ይሄ ነው በምንድነው እንትን ያለው ሙሽተቅ ስላልሆነ ማንኛው ቀዶም ይላል اسم مشتقون ሲባል ሙሽተቅ አይደለም ቀዶም አስማል አላ ነው ولكن ሙሽተቅ አይደለም فاعول የሚባል እሱ شيء ነው ይሄን ሙሽተቅ በመሆንበት ጊዜ ሚፍዓል ተብሎ እንደ ቢፍታህ ሚዕራጅ ምን اسم مشتق من يفعل مبنيا للفاعل خرج اسم المفعول زيدت الميم موضع حرف المضارعة ደግሞ من يفعل ነው من يفعل አይደለም من يفعل ما ከሆነ ማን ነው اسم مفعول ነው من يفعل معلوم من يفعل مجهول كذا زيدت الميم موضع حرف المضارعة منه موضع حرف المضارعة بعد حذفه كما مر في اسم المفعول ይሄ ግን መጀረድ ያለበት ነው للآلة ولا من يفعل للآلة آلة የሚባለው هو ما يعالج به الفاعل المفعول ما يعالج به الفاعل المفعول لوصول أثره إليه እስቲ مثلا አለትን እንትና ላይ ብናውለው ፋዒሉ ማን ነው መፍዑሉ ማን ነው የሚስማር የሚመታበት መሰለ የሚጥረቀው አሁን የሚጥረቀው ይፈዓላ ነው ፋዒሉ ሰውየው ነው ነጃሩ መፍዑሉ የሚባለው አሁን ይሄ ሚስማሩ ነው ሊወሱሪ አሰሪ ኢለይ መተሳሊ ጭንቅላቱን የሚያስገባው እንትን ላይ ወሱሪ አሰሪ ይሄ ነው نعم ሙዓለጀ የሚታገልበት ነገር ነው وصيغته مفعل بكسر الميم وفتح العين إشارة إلى كثرة استعمال هذه الصيغة مفعل بذل وأنها الأثنى وما أداها متفرع منها أيوة يكون هو أنه هون مخيط نادل كذبوها لا مخيط مخيط بزيادة كما هو المفهوم من كلام القوم كلام القوم ملك من دينه قوم انتنو أهل اللغة ولذلك لم يذكر له مثالا وقال صاحب المفتاح وإندي أن مثالا هو الأكل وما سواه منقود منه نعم منقود بالنسبة انت اللي يشيله قل كمنقود كن يتقدم منقوص يعني منقوص منه بأود كمسكاسة أو بغير أود كمسكب مسكب لكن كثرة الاستعمال وكثرة التفرع بزيادته يشهدان للأول ما نفيت مفعل له مفعل زي ما جمله ولا الثانية مفعل كثرة الاستعمال وكثرة تفريغ يعني وهي تفرغ بزيادة ومثال النحو محلب وهذا في الحقيقة اسم لما يحلب فيه لكن لما كان يستعان به في الحلب جاز إطلاق اسم الآلة عليه مرحبا أنت سلمهم واستسلم الدرجة إيالنا نعم قل انزل إلى جلون حلب بوتاهم سراون حلب كوانتو مهنان بإلاج ما اللي يموتوا የሚያልብሰው ከሆነ ወይ በጅነው እንጂ በሚህለው ዋሉ እሱ ላልጎና የሚጠቀሙ አሁን ተላዝማለሁ በርግጥ ቅድም ባልነው ታዲስ በሷ ማከኝነት አይሆንም አሁን ይሄ ሲናኢ ካሁን በስተቀር ሲናኢ ሐሊብ አሁን አይቻለሁ በዛ ማከኝነት ይሆን ይችላል እንትኑን ዶርዑን እንትን ብሎ ጎርሶ ይሄ ሲናኢ ያየሆነ እሱ ሚህለው ለሚሆን ብሎ ربما የሰውየው ኢላጅ ካለ ومن ثمة أي ومن أجل أن صيغة مفعال قال العلماء هو شيخ قالوا محلب قالوا ما يحلب فيه نونجي به ما يحلب به አይደለም ግን استعانة ስለሚደረግ ይሄ መጃዝ ውስጥ ገብቷል ማለት ነው
لكن لما كان يستعان به في الحلب أو في الحلب إنه جاز إطلاق اسم الآلة عليه إن جاء آلة ميلو مطلق لما تتكلم ما هو عنده እሱ علاج يدرجበትማ መታገዝበታል ያው በስቲአና በኩል ነው በስቲአና በኩል ነው የገባው نعم ومن ثمة أي ومن أجل أن صيغته مثال قال العلماء الصرفيون أيوه نعم بفتح الميم والعين للموضع للمكان والمفعل مفعل يدم للآلة بكسر الميم وفتح العين للآلة والفعلة للمرة فعل كل مرة فعل مرة فعل لهيئان فعل لهيئة مرة فعلها نعم أي للواحدة من مرات الفعل والفعلة للحالة فعل حالة ما هيئة مالنا فعل لهيئان التي عليها الفاعل عند صدور الفعل وإذا قتلتم فأحسن بالقتلة وإذا ذبحتم فأحسن الذبحة إنها هيئان ሁሉንም እነዚህ ግን በዚህ ማስገባት ነው አይደል ሃይአ فما زالت تلك طعمتي ብሎ ቆን ሃይአ ነው ሃይአቱ ጧኒ ማለት ነው وهذا القول بيان مربئا من الرجوز سالما أجزاء والاستشهاد في قوله والمفعل للآلة إلا أنه أريد البيت الثاني رجز كونه قطن نعم لبيان بناء المرة وبناء النوع على سبيل الاستدراج تتميما لبيان بناء الآلة أو تقول وهذا قوله بيتان مربعين من الرجل سالم الأجزاء والاستشهاد في قوله والمفعل للآلة يلونه ይህ መስሉን እኮ ነው ቤት ነው የሚሉ على مفعل للموضع ومفعل للآلة والفعلة للمرة والفعلة للحالة يلو ሁለት ቤት ነው مربع ነው ተርቢዕና ተخميس ይሄ እንትን እስላህ ነው የዒልም العلم የተረጀዝ ነው ደሞ አለ ስም እኮ አለ 16 አይደል بحر الشعر 16 ናቸው አንደኛው ረጀዝ ይባላል ረጀዝ እኮ ሒማር ሹዓራ ነው የሚሉት ለሁሉም ጋር ስለሆነ ሁሉም ይጋልበው ከዛ ሳሊመን አለ ሳሊመን አጅዛዎቹ ደግሞ ዒለል የሚገባባቸው አሉ من العلل እና ሸኺዩ ያነሳሉት አሁን ስለ ቤቱ ነው مربع ነው من الرجل سالم الأجزاء አሉና استشهاد محل شهيد የትኛው ነው አሁን محل شهيد مفعل للآلة ያለው إلا أنه أورد البيت الثانية لبيان مرة الفعل ሁለተኛው ላይ ደግሞ ማን የመጣ فعل ያለው እኛ የፈለግነው مفعل ነው አይደል እንዴ مفعل ነው ሁለተኛው ቤት ለመጣ فعل من فعل عدل أو لبيان بناء المرة فعلانه بناء النوع دمه منه فعلانه بناء النوع فعلانه بناء المرة منه فعلا بناء المرة فعلا بناء النوع فعلا على سبيل الاستدراج تتميما لبيان بناء الآلة استدراج يبقى من دونه أقرأ من قريب من نجر ولذلك لم يتأرب لتفاصيلهما فاكتفيا أثره تكتلوا يسن دوكايزو فانهم تكتلوا تعرض على رقم للتفاصيل نو جملة النقرن فعلا لحالا ولا دندي فعلا لمرة انتهى سلنتنا ما يتناقرن يتابت نو يفعل وكسر الميم اللي مدانه هو يبرر وكسر الميم في اسم الآلة ولم يوقع على الأصل الذي هو الفتح لقيامه مقام الحرف المفتوح سلم بالفرق بينه وبين الموضع من يفعل ويفعل بالفتح والضم ولما لم يكن الطلب الحكمة موجها إلا في العدول عن الأصل لم يكن طلبها
في عدم الضم الميم الذي لا وجه للأصالة. أيوه هنا وجهان لا وصل لا وجه ملك. ولما لم يكن طلب الحكمة موجها إلا في العدول عن الأصل لم يكن طلبها في عدم الضم الميم الذي لا وجه لأصالته هنا وجهان. لم نكن ما تدرجونه. مفعل لما نلتمس. أيوه ساعد الضم الميم عدل مو لما التبالي أصلا لمن أسفل لقي هنا. ولو خرج أحد عن الوجه وطلبها في عدم الضم قلنا له للالتباس بمفعول باب الإفعال. بمفعول باب الإفعال عندما يتوقعوا يا باب الإفعال يا أفعل اسم المفعول من دونه مفعل مفعل أكرم مكرم أجمل مجمل يا باب الإفعال مفعول دائما سلبنا ضم ما تترجون له عند بتيجنا أو مخيط مثلا اللي بيلنا من دون منه مخيط هذا مخيط ما يفعل أنت مثل ويجي اسم الآلة على وزن مفعال بكسر الميم وسكن الفاء والإضافة البيانية. إضافة بيانية مالت هو يقدر مالنا على وزن هو مفعال. على وزن هو مفعال. نحو مقراط ومفتاح. مقراض مفتاح بللكو. مقراض مقراضكو انتنا انتنا أهل الملائكة مالت من يالسب لو أريدوا بالمقراض مقاريدهم تقولوا مقراضكو انت المقص ነው መቆጫ ነው ቀርጽ ማረጊያ ነው ቀጣ ማረጊያ ነው መቀስ مقراض ይባላል ወይዋልደኩ ይላል ተባቂያ ማለት ويجي اسم الآلة عند غير سبويه حال كونه مضموم العين ومضموم الميم شاذا. مضموم العين مضموم الميم أي مخالفا للقياس. أيوة. إذ قياسها أن يكون عينه في الحركات مثل عين ما مشتق منه هو منه يبونه مشتق منه يزل. بنتم مثله بمنه. مفعول له نجي ميم ما يسلك تلكونه ميم عين لكتله. أن المضارع سلك كسر سلك لأن اللي مثله. أن المضارع المبني للفاعل كالمضرب بكسر العين والمعلم بفتحه والمنصوب بضمه. عين كلمة منصور لله ينصر يعلم يعلمون عند بالتالي مضرب سمان تكتلونه يضربون يضرب عين كلمة مكسرنا أهون عين مشتق منه يكتله مشتق منه ما دام منه ما إنه مضارع مبني فاعل هون بس ضرب يضربون من النبل مضرب باب الرابع إنه يعلم معلم باب الأول إنه منصور وبفتح الميم في الكل لقيامه مقام الحرف المفتوح يزم تندازي كتراره إلا أن الميم لما كسرت الفرق بينه وبين الموضع في مفتوح العين ومكسوره والانتفاع مفعول في مضمومه وفتح العين أيضا في مكسوره ومضمومه لشكله فيما يكسر استعماله كان القياس أن يكون مكسور الميم ومفتوح العين في الكل. أي فصار الضم الميم والعين خارجا عن القياس. ميمنا أنت ضم ما إلا مرفوض له مفعول أسألفنا ذلك. نحو المسعود موسعود ميم ضمه موسعود ይሄን ግን እስመል አላድለም ብሎ اسم شيء ألف اسم شيء انتو ላይ ተመራኩ ይሄን እዚሁ ላይ እና ሙዱቁ ሙድሁም لكل ما يجعل فيه السعود ማስቀመጫ ነው ይሄን وهو الدواء الذي يصب في الأنف በአፍንጫ የሚጨመር መድኃኒት ነው አይደለ የሱ ማኖሪያው ሙስዑድ ይባላል አሁን ይሄ ታዲያ እስመል ኢና ነው እስመል አላ ነው እስመል ኢና እኛ ደግሞ ያለን እስመል አላ ላይ ነው والمنخول لكل ما ينخل به الدقيق يك وانفيت ነው አሁን ወንፊት اسم አሁን ما يعالج به ነው ما يدور فيه ነው ይሄ ما يعالج به ነው እንትን ይሄ እንክርዳዱ እንደወጣ አይደለ منخول አሁን ወንፊት የሚገለገሉበት يعني دقاقنا غير እንትኑ እንዲለይበት بالتالي علاج ይደረጋል አሁን አሰር الفعل እንዲደርስ علاج ይደረጋል ግን ከመስዑድ ጋር በመጣፍ መስዑድ አሁን ሳዑት የሚኖርበት ነው
هو ما يجعل فيه السعود كله سعود من دنو دواء من نور بسنو هذين دي منخل كهنا جن ما ينخل بهنو إلى جل وإن إلى جكون دليل ما يعني ما يجعلنا لنا يهودهم ما ينخلونه ما يعالج بهنو قال سبوي هذان من إنتاج الأسماء غير مشتقة يعني أن المسعود والمنخل كل واحد منهما اسم لهذا الوعاء وعاء ما إناء مالا وعاء منخل مجابا مالك منخل عبرو السودة هنا منخل هو اللي يرجع منخلهم حتى وعاء يزرقوا قل أنت منخل لا يمكن إلى جل قلت ما هنا مسعود اسم لهذه الوعاء المخصوص الذي يجعل فيه السعود لا من حيث إنه يجعل فيه السعود فلا يجوز إطلاق مسعود لكل إناء يجعل فيه السعود مشتق أدلة من ذلك اسم الشيء إنه مشتق أدلة وكذلك أخواته لست تبلو في سر أسرار إيزهم هنا لبثنا وانت هي يوم منه ولا يجوز منه من هذا فلا يجوز إطلاق المسعود لكل إناء يجعل فيه السعود اسم لهذا الوعاء المخصوص الذي يجعل فيه السعود لا من حيث إنه نوكو أهون سعود لا يزو نجر نونجي سعود لم ينور بتلو سما لله يجعل فيه سعود من الله أهونكو من نور بته كل مدرسنا يازو مدرسة من الله سعود تترقبه أيوة مخصوص نهين سعود يازو مسعود تسال مسعود سعود يزوج سعود يتزوج هون وجمع إيه هي لا يعرفون هو اللي قلنا ترى سعود من نور بته كله مسعود ده يبالي صح أنا إذا بس قمت أهين المسعود الله ما له سعود أهون إذا بتامروا بتو تالو أنا لك هون لست بلو مزاجي شرط أرسل إيه لا وكذلك مفعول إذا عند سلفنا النمود كتبولو علاج سنة ألتنا علاج سنة لا تنا بس كوكو طوال زدينا زنجانو وكذلك المنخول وليس بآلة أي باسم الآلة المصطلح وكذلك أي كحكم المسعود والمنخول أخواته وكذلك مثل ما أخركم أخواته أيوة وكذلك أي كحكم المسعود والمنخول أخواته أي حكم أخوات هذا المذكور من المسعود والمنخول لأنها من إعداد الأسماء عند سبوي ومن أسماء الآلة عند غيره على غير قياس أنت ناسي قلت له سندوه هنا بالوالد عندي بالا إزيو على غير قياس هنا سمنوه كبلونه قلنا لله وهي يقول سمنوه مشتق لله وتلك الأخوات هي المدوك والمدهن والمكحلة والمحروضة مفعولان يقول لا يقول فلذلك سعد الدين التلتزاني قلنا هنا الرمويتنا لذلك حتى وصلت الرمويت التلتزاني شرح له ذلك يجب الله نعم أبارك والهين كمال بشمت كمال بشمت هذا فإن قلت ما الفرق بين كون تلك الأشياء أسماء مخصوصة وبين كونهما آلة بحسب المعنى قلت إن المدهون مثلا إذا جئل اسما لوعاء الدهن لا يصح إطلاقه إلا على وعاء اتخذ في أصل وجهه للدهن سواء كان فيه دهن أو لا إيه كنت بركم ما نوانت تقال له بركم ما يسوي ثلاث إنجت السهم كسر بكل بربرة كسر بكل من بربرة ولا تبي ما يجنا አሁን ያንን እንግዲህ ለዚህ ዓላማ ከተሰራ ድረስ ቢይዝም ባይይዝም ይሄ ስም አለው ማለት ነው ሙድሆን ይባላል ማለት ነው አይዋ ይሄ ተቃሉ እኮ سواء كان فيه دهن أو لا فلا يطلقوه على وعاء فيه دهن ግን ለዚህ ዓላማ እስካልተሰራ ድረስ دهن እንኳን ቢይዝ ሙድሆን አትይዝ ቢይዝ እንኳን ለዚህ ተሰራ የለም ይሄ ከሆነ እኮ አሁን እስመል አላነቱ በጣም ዛሂር ሆነ ማለት ነው ይሄ ለቅቤ ማያጀ ከተሰራ ቢይዝም ባይይዝም ሁሉን ተሰራ ካልተሰራ ግን ቢይዝ እንኳን አይጠራም ከዚህኛው ጋር ተላላፊ እንዴ المخصوص الذي يجعل فيه الصوت كان
ይሄንን ዓላማው እንደዛ ነው። ይሄም ዓላማው እንደዛ ነው። ይጃሉ ፊ ሰጥ አሁን እኮ ይደረጋል ማለት አይደለም ማድረጊያ ነው። ለሰዑድ ማድረጊያ ነው። ማድረጊያ ብሎ ከተሰራ እስመል አለፍ ነው። እስመል አለፍ ነው እንጂ አሁን ሰዑድ ያለው ሁሉ ግን አይደለም። አየሁ ለዛ ተብሎ እስካልተሰራ ድረስ ፈላጅ ይቆልና ኢጥላቁ መስዑድ ለኩል ኢና ይጃሉ ፊ ሰዑድ ስንት ቦታ ይደረጋል። በኩባያው በስኒት ይደረጋል። ሙሉን ግን አትወጡ። አሁን ይሄንኛው የተሳለው እንደዛ ነው። ለዚህ ከተሰራ ቢዝም ባይዝም ስሙ ነው። ያልተሰራ ግን ቢዝ እንኳን ስሙ አይደለም። እንተሃይና اسم شيء سببنا ብለን اسم شيء ما مش ካለው اسم شيء እኮ ነው አስሉ ሙሽተቅ አይደለም። አላገሪ ቂያስ አይተባሉ አላገሪ ቂያስ ነው እኮ ከዚህ ውጭ ያለው ነው። ለዚህ ብሎ ያልተሰራው ነው ሙድሁም ብንለው اسم شيء ያስባል። اسم الالف اسم شيء ተወሰነ ነው የሚሆነው እኮ እነሱ እኮ ጥላቸው ነው። እኛ አሁን ለስመል ላይ ተቀመጠው ምን አለ ያስይና ሻዝ አይደል? አሁን ለሻዙ ለማዋል ምንድነው የሚያስፈልገን? እስቲላሁን ለማክበር አሁን የተባለው መከተል እስቲላሁን ለማክበር ነው። እኛም በእኛ መካከል ያለው ሉጋቱን ማስንተው አለ ተስሚቱ ሸይ በገሪ ስም ስንት ነገር አለ። انتهينا حتى لو كان الدهن في ملعقة مثلا أو كان غدة مانيون أو كغدة يصح الإطلاق عليها هنا إذن كالمفتاح فإنه يطلق على كل ما يفتح به الباب. كاغيد كون أنت كاغيد قلنا شكلا كاغيد شكلا أنت نكو حسنك عند سو ميصحف بسن ميصحون كاغيد اللي بيصحف نبر ميصحون ነገር ያን ቀን እንኳን ካሪድ ቢጠየቅ ነግዶ ቢጠየቅ ይቀንስ ነበር የሚል ኢባራ አላቸው። ካሪድ